شراكم حاسبين روحكم؟ شراكم حاسبين روحكم؟ شكون انتوما؟ شكون انتوما؟ شكون انتوما؟ شكون انتوما؟ اليوم راني زعفان. شراكم حاسبين روحكم؟ Pour qui vous vous prenez؟ Mais qui vous êtes؟ Qui vous êtes؟ والله يا خالتي عندنا واحد الهيئة في الشعب تاعنا الجزائري ما غطحنا انتم على بالك. هذا واش نقدر نقول لكم، هذا واش خسر عليكم، غير vrai طحنا، هذا واش خسر عليكم. كاين ماشي كاع bien sûr، mais كاين واحد الهيئة تاع عباد ربي غطحنا، ما عندكمش النية. وشكرا.